السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك نتوما في لابارتي 2 ديال البريباراسيون ديال ليكزام بالنسبة للناس ديال دوزيام اني تير اي. دونك تو سامبلومون هادي سوا كانت بريباراسيون ولا لا. دونك تو سامبلومون هي عبارة عن واحد لا سويت ديال لي كور افيك لي كوريكسيون ديال لي زيكزام اللي غيدوزو افيك اون بروبوزيسيون اللي غنبروبوزي لكم. دونك تو سامبلومون ان شاء الله في هاد كيف ما درت في الانتروداكسيون ان شاء الله غنطرقوا لاي حاجه. دونك تو سامبلومون كيف ما كتعرفوا كاينين جوج ديال لي تكنيك باش انك تسيغمونتي واحد لادريس او بيان واحد لادريس ريزو اون سو زادريس. دونك تو سامبلومون كاين اف ال اس ام وكاين الفي ال اس ام. اف ال اس ام يعني فيكسد لانت سابنيت ماسك، وكاين في ال اس ام هي فاريابل لانت سابنيت ماسك. دونك تو سامبلومون حنا اليوم ان شاء الله غنخدموا بلو دو تكنيك. دونك تو سامبلومون نشوفوا اش كتعني اف ال اس ام. قلنا الاف ال اس ام يعني فيكسد، يعني كيكون عندك لو با او بيان الكونتور بحال كيتانكريمونطا بالنسبه لاي فالور كاينه في ذاك لو سوريزو. باش نوضحوا اكثر سيبوزون تخيلوا معايا عندي مثلا فوالا مثلا عندي هاد لو ريزو هذا مثلا باغ اكزومبل تا هو فيه 60 باغ اكزومبل فيه 60 مثلا فيه 60 مثلا بلا ما نديوها في لي ليزون، بلا ما نشوفوا لي ليزون اونتر لي دو روتور. دونك نشوفوا غا كل ريزو ديال شاك روتور. دونك نشوفوا غا لا بارتي ويان نشوفوا غا هاد لو ريزو هذا اللي فهاد لانترفاس هادي بلا ما نشوفوا لي ليزون اللي اونتر ما بين هاد الروتور اللي هو رابا اي لي زوتر. دونك تو سامبلومون عندي هنا 60. الوغ شنو هي لادريس ريزو اللي عندي هنا؟ عندي 192 124 16. دونك هذه هي لادريس ريزو ديالي فوالا. دونك غنوريكم تكنيك اللي اي واحد يقدر يديرها. دونك هذه هي لادريس ريزو ديالنا. دونك سي سامبل. دونك فوالا هادي لادريس ريزو ديالنا. دونك اول حاجه شنو كتجي دير؟ كتجي كتكريي واحد لو طابلو، يعني تانسيري واحد لو طابلو يعني ديما هذا حطو قدامك اللي هو مبازي على لوكتا، يعني ان نوكتي شحال كيساوي من بيت كيساوي 8 بيت. دونك تو سامبلومون باش نوضح لكم داكشي اكثر غنجي نشوف هنا كيفاش تانسيري واحد لو طابلو. عندي هكا نشوف مور اوبشن غندير فيه جوج ديال لي كولون و بيان جوج ديال لي روز اللي هما لي لين. شحال من كولون فيه 8 فوالا وندير انسيري فوالا. دونك اول حاجه كتجي هنا كتبدا قلنا 2 على بويسونس 2 على بويسونس 0. شحال كتساوي 2 على بويسونس 0؟ هي 1. انسي دو سويت. 2 على بويسونس 2 هي او بيان 1 هي 2 4 8 16 32 64 128. دونك ديما هاد لو طابلو هذا حطو قدامك باش ما يطرا لك حتى شي بروبليم او بلي شي ميلونج ما بين لي فالور. دونك تو سامبلومون هادي 2 على بويسونس 7. دونك هذا اول طابلو خصك تحطو قدامك ملي تبغي تخدم اي سيغمونطاسيون. دونك هنا غنجيو نكتبوا هاد لادريس هادي عندي 192 100 فوالا 168 و بيان 124 باردون 124 بوين. عندي تما 16. دونك عندي سلاش 21. كاش عندي سلاش 21 هي 16، يعني جوج ديال لي زوكتي عاد 16 هذه اللي داخل فيها هاد لو ريزو. باش نوضحو اكثر 16 شحال كتساوي؟ 16 كتساوي لي هي ها هي 16 هي 1 0 0 0 1 4 الزيروات. دونك هي 0 0 0 يعني 3 الزيروات هنا ما محقينش. 16 هي اللي كاينه. دونك تو سامبلومون 1 1 2 3 4 بوين 0. دونك فوالا بوين 0 باردون 1 2 3 4 5 6 6 7. شحال عندي من بيت هنا؟ عندي 21 مغيزيرفي لا بارتي هوت او بيان لا بارتي نت باردون. دونك تو سامبلومون غادي نشوف هنا عندي 16 هنا ندخل شحال عندي هنا ها 17 18 19 20 ها 21. دونك عندي 21 في لا بارتي اوت ما خصنيش نقيسها. دونك فوالا مريزيرفيا لا بارتي اوت. دونك ها هي 16 17 18 19 20 21. دونك هادي لا بارتي باردون هادي لا بارتي نيت وهادي لا بارتي اوت. دونك تو سامبلومون هاد لا بارتي هنا من غنأمبرانتي. دونك تو سامبلومون غادي نشوف لو ريزو. قلنا لي ريزو كاملين عندهم 60. دونك ريزيرفيو 60. دونك 60 شنو كتساوي ليا؟ كتجي تشوف هنا كتشوف الفالور اللي كبر او يساوي هاد 60 اللي تقدر دير ليا داك لو بوزوان. اش كتعني؟ انا مثلا بغيت 60 ماشين، ما كاينش بلي انني غنريزيرفي 60 ماشين، خصني 60 ماشين بلوس دو سا خصني لادريس ريزو اي لادريس دو برودكاست. دونك تو سامبلومون اوتوماتيكمون نعرف راسي بلي انا خصني 62 حيت جوج ديما ضايعين.
ديما نفكروا فيها بحال لي ليزون كيكونوا ما بين لي غوتور كيكونوا جوج ديال لي زادريس. وعلاش حنا كناخذوا 4 كنامبرانتيو او بيان تناخذوا 4 ديال لي زادريس؟ علاش؟ حيت عندي واحد جوج ديما كيضيعوا اللي هي لادريس ريزو ولادريس برودكاست. دونك تو سامبلومون 60 كتساوي ليا تقريبا هي 64 اللي هي 2 على بويسونس 6. 2 على بويسونس 6 اش كتعني 2 على بويسونس 6؟ غنجي سيدي هنا هاد 6 ديال لي بيت غنامبرانتيهم من لابارتي اوت. دونك ها 2 4 6 دونك ها هما 6 دونك فوالا 2 ها 4 ها 6 دونك صافي. دابا ولا عندي الرينج اللي غنخدم به. دونك سي سامبل غنجي نحط هادي هنا غنولي الرينج اللي عندي شنو عندي هاد 6 هنا من يمكن لي نسيغمونطي يعني هاد لي بيت هما اللي نقدر نلعب بهم يعني ها هما لي بروبوزيسيون اللي يقدروا يكونوا. دونك تو سامبلومون غنرد هادي في النوار باش نوضح لكم الفكره ديال كيفاش تسيغمونطي. دونك هادشي هادو خصكم غير ترينيو عليه باش يولي عندكم اللي هو طريقه سهله. دونك فوالا نجي نزيد مثلا واحد بيت اخر فوالا. دونك سي سامبل فوالا. وغنجي نشوف اسيدي هنا قلنا 0 1 0 1 فوالا 0 1 0 1 0 0 1 1 فوالا 1 1 وهنا عندي 0 0 0 0 عندي هنا 1 ما تبقى كلهم زيروات ولا بغيت نزيد نهبط راه نزيد نهبط فوالا. غنجي نشوف انا عندي شحال من ريزون هنايا عندي 2 4 دونك 4 عندهم نفس السابنيت او بيان نفس لو نومبر ديال لي اوت. دونك يكون عندهم نفس السيدر او بيان نفس لو ماسك. دونك عليها جاو هما سميوها لا تكنيك ديال اف ال اس ام. دونك عندي فيكسد لانس سابنيت ماسك يعني لانس او بيان الكاونت او بيان لا تاي ديال لو ريزو فيكس. دونك تو سامبلومون غتكون عندي هادي شنو كتساوي ليا اول ريزو اللي هو 192.116.0 سلاش دابا ما تبدل ليا لو ماسك شنو هو اللي هو 24 25 26 دونك هي سلاش 26. دونك سي سامبل غنجي نشد هادي نكوبيها غنحطها هنا فوالا وغنحطها عاوتاني هنا ونحطها هنا ونشوف هنا شنو غنبدل فوالا. هنا عندي 0 للان هنا الان فين هي بلاصه هي 64 ها هي 0 ها هي 128 ما كايناش كاين 64 دونك هنا تولي عندي بوان 64 سلاش 26 عاوتاني هنا 64 زائد 64 شحال هي 128 دونك وليت عارف الكونتور غيطلع لي ديما ب 64 ها 128 زائد 64 ها 128 زائد 64 هي دونك الا جيتي 4 6 على 8 غتولي لك هي 12 والاحتفاظ بواحد و6 زائد 2 وزائد 1 6 و2 اللي هي 8 وواحد هي 9 دونك هي 192 فولك ها هي 192 انسي دو سويت. وهنا ميبقاش سلاش 16 يولي سلاش 17 وهادي بوان 0 دونك تو سامبلومون حيت دخلت في هاد لو بيت هذا اللي هو هذا. دونك سي سامبل دونك هذا هو يعني هذا هي السيغمونطاسيون ديالي اف ال اس ام. دونك هذا هو لو ريزو الاول شحال ياخذ. دونك الا بغيت نعرف لادريس ديال اخر ادريس دونك هذه اول ادريس ريزو وادريس دو برودكاست هي هاد لادريس هذه موانزه اللي هي شحال تولي تساوي عندي بحال هكا. دونك ديما هذه موانزه اش كتعني هذه موانزه هي 64 ناقص 1 هي 63 انسي دو سويت. عاوتاني لادريس برودكاست ديال هاد لو ريزو هذا دونك سي سامبل غنجي ندير بحال هكا فوالا ونكوبي هي 129 و بيان 127 سلاش 26 انسي دو سويت. دونك هذا عاوتاني لادريس ريزون ديالو فوالا غنجي ندير بحال هكا اللي هي 192 ناقص 1 اللي هي 191 سلاش 26 انسي دو سويت. دونك هاد لو ريزو عاوتاني اللي هي 192 168 بوان 16 بوان عندك 192 عندك 17 ناقص 1 اللي هي 16.255 دونك سلاش 26. دونك هذه هي لا تكنيك ديال اف ال اس ام. دونك ما فيها حتى شي حاجه اللي هي صعيبه دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دابا لا تكنيك ديال في ال اس ام دونك هادشي هادي في اف ال اس ام يعني كتعرف لو با يعني شنو هو لو با هو بالكونتور شحال يزيد. هنا عرفنا بشحال يزيد اللي هو يزيد لنا ب 64 داكشي علاش درنا هكا. ولا بغيتي تاكدوا سفلوكا الا كنتي خدام شي اكزرسيس غتجي سيدي هنايا كاين واحد لو سيت ويب اللي غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو غتكتب لادريس ريزو مثلا اللي هي هادي 192 124 16
بوان زيرو نشوفو شي هادي 192.16.0.21 كتقول لي شحال عندي من الريزو. عندي مثلا 4. فوالا دير له تشانج مثلا باش يشونجي لك. هنا دير له السايز شنو هي مثلا عنده 60 الاول 60 60 60 فوالا. وكتسميهم هنا الا بغيتي مثلا هذا رابا هذا كازا هذا مثلا فاس وهذا مثلا صالي مثلا. وكتجي كتكليكي على سابنيت او بيان سابمايت فوالا. وكتجي كتلاحظ هنايا نفس الريزولطا ها هي 16 16 16 16 والادريس البرودكاست اللي هي هادي. وكيعطيك الرينج اللي هو اوتوريزي. دونك الرينج هو لادريس ريزو زائد 1 اللي هي هادي. والاخر ادريس هي برودكاست موان 1. والماسك اللي هو هذا الماسك 192 كتعني 192 فوالا. هاد 192 هي شحال من بيت ولا هنايا. دونك هاد البيت هادو سو سون دي زان دونك تريزيرفاو لا بارتي نت. دونك هي 128 زائد 64 اللي هي 192. والاخرين ولات لي داك 21 ولات لي 24 اللي هي ولات 255. دونك تو سامبلومون هادشي اللي كاين عندي في لو سيت ويب. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو تكون نالت اعجاب ديالكم. في لا فيديو ان شاء الله غنهضروا على الفي ال اس ام حتى هو نفس الطريقه تقريبا غير هو تعرف كيفاش تتعامل معها وكيفاش ترتب لي سوريزو ديالك فواحد لوردر اللي هو دي كرواسون. دونك تو سامبلومون في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنديطاي مزيان هاد لا نوسيون كيف ما ديطايتها دابا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو وديروا سبسكرايب. كان معكم ياسين نجم. نتلاقاو في لا فيديو الجايه. بيس عليكم.